دابا بلا ما يهبطوا من العروبيه. اجي سلمي، اجي تسلمي، سلمي على عمو. تبارك الله ما شاء الله. طلعي طلعي مع سيري العروبيه. ورجعت معكم هنايا المتتبعين. كيف كتشوفوا هنايا رفقت بكري شويه، عجنت الخبز صيفطو للفران. انتم كيف كتشوفوا الخبزات كل وحده قداش. والغدا ديالنا درت تقليه باللوبيه. المهم انايا كنسربي نتغداو باش نطلع عند مريم لانها بقات بوحدها في ال clinique. هنايا كنا غاديين باش نخرجوها ان شاء الله من ال clinique. ما غنديوهم شريحه، انا نحطوهم حنا في الدار ندخلوهم باش نمشيو عند ماماك. نمشيو عند ماماك، ها طلعوا عندها clinique. يلا نوضي يا اسراء خنحل الباب، نوضي نوضي خنحل الباب. المهم المتابعين هنا تقديت شي قضيه، لا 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 هادو غنهبطوهم العروبيه. المهم جبت شويه اللوز هنايا والتمر، هاكا يوسف دخلهم. حليتي الباب، شويه اللوز والتمر، 2 كيلو التمر واللوز 1 كيلو. انا يسحب لي مشيت وعاد. لا راه عيطات ليا مريم قالت لي شري هادو باش ندوزو عليهم نديوهم. يلا دخلهم وحنا غنمشيو نشدو طاكسي ونمشيو عندها. اجي نقول لك ها دخلهم لداخله بعدا، دخلهم. شوف حطهم غير هنايا، حطهم ماشي هنايا، فين حطهم غير هنا. هما غير ملي غندوزو عليهم نديوهم. اجي نقول لك اشنو هم بجوجهم؟ لا غيهبلوك. لا والو، غتقولي على مريم ما تقتلني والو. مريم دابا ما تقدرش تنوض كاع. ها ريحان فرحانه باغا امتى توصل عند ماما. وانا باغي غير امتى نشوف يحيى مباشره. غنمشيو نجيبوه ونجيو. وانا باغي نشوف. دابا حنا غادي نخرجوه نجيبوه ونجيو. انا شفتو غير في التصاور ما شفتوش مباشره. شي غير في التصاور. زويون زويون يا يوسف، بغيت نشوفو مباشره. تبارك الله ما شاء الله زويون. بغيت نشوفو مباشره. يلا اجيو هنا نشدو طاكسي. صباح الخير عليكم يا اغلى متتبعين، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال، ويلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحه والعافيه. وكيف كتشوفوا رجعت معكم تاني. المهم بالروتين، وجيت هنايا جيت نوريكم الحلوه اللي وجدنا، يعني اللي زدناها. هانتوما دايره بالسلوفان هذه الكعبه، هانتوما صراحه طلعت غزاله. هذه هي المتتبعين راها عجنه كامله اللي خدمت ليا البنت. صراحه عندها الحلوه ماشي صراحه غزاله، ما نقولش لكم والله العظيم. نشارك معها نحل الطاسه ديال الصابلي. وهذه الشكل الثاني ديال الصابلي، ها نتوما شوفوا ما شاء الله. الحلوه ما نقولش لكم عند هاد البنت والله تبارك الله عندها الحلوه راه ما شاء الله، داكشي اللي كتخرج من يديها ما شاء الله عليها وتبارك الله عليها، والله الا حلوه غزاله تبارك الله. ها نتوما شوفوا الصابلي كيف جات. هادو جوج عجنات ديال المتتبعين، هادو يعني المقادير دوبلاتهم باش يعطيونا يعني واحد الكميه مزيانه اللي غادي تدي لنا شويه. وكاين تاني درنا هاد الشكيل، هانتوما هاد الشكيل اختاريناه في الشيبي والابيض، هانتوما شوفوا كيف جات. كذلك هذه جات زويونه، ها جات غزاله تبارك الله. وراه كتخدم يعني كتخدم les commandes وكتخدم للناس، صراحه عندها حلوه زوينه. بالنسبه للناس ديال تيفلت اللي بغى الحلوه والله العظيم اللي بغاها غير يقول لي نعطيه النمره ديالو ويجي لعندها، يعني راه عندها الخدمه تبارك الله متوله ونقيه وكلشي زوين عندها. الحلوه راه ما شاء الله عليها. انا بعدا عجبتني الحلوه ديالها ما نكذبش عليكم، عجبتني بزاف، لان فايت لي صايبت عندها ماشي المره الاولى هذه، راه صايبت لي شي جوج مرات صايبت ليا. ها نتوما شوفوا هذه ايوا هادشي اللي كاين يا المتتبعين. دابا راه كنوجد باش غادي يجي خويا. هادي غادي نردها فشي طاسه، نردها في شي طاسه على ما يوصل خويا يجي يديني، لان بزاف عليا نهبط هادشي في transport وهذا. المهم رانا عمرت اتاي، عاد غادي نفطرو. جبت الباكيط قطعته بيديا صافي مع الزربه كنسربي. وهنايا وجدت شوية الخضيره حيت غادي نطيب الطاجين الكامل، عاد غادي نمشي. هنايا غنصايب الطويجين الكامل باش يتغدى ضروري. راني فقت بكري زعما، يا فقت بكري زعما باش نطيب له طويجين ما يبقاش بلا غدا. دابا غادي ندير عليه الخضيره. صراحة كان غادي يمشي معنا يتغدى معنا، ولكن غادي نقول لكم السبب علاش ما غاديش يهبط معنا كامل اليوم حتى لغدا. هانتوما شوفوا هنايا غادي يبان لكم جا البارح، يعني السيد اللي صاوب لينا الباب وهذا جابو يركبوا. هانتوما شوفوا راه ضرب هاد البلايص هادو كاملين جابو يركبوا، ولكن من هنايا دار ليا واحد البار راني يعني جات مفيكسيه هنايا، جات مفيكسيه من هنا حتى لتحت، يعني وما غاديش تخلي ليا الباب ديال الماكينة يتحل. ولا بغيت نخرج يعني سطلة الحمام ولا قفة ال marché ولا هذا ما غاديش يطلق ليا نخرجها، يعني ما يطلق ليا نخرج ولا ندخل شي حاجة. ايوا صافي، واضطرينا انه يعاود داك الباب كامل، يعني هاد الباره اللي هادي كاينه هادي هنايا تحيد، يعني غيحيدها في مرة وغيدير جوج بيبان، واحد يعني وغادي يدير جوج بيبان، واحد من هنا وواحد من هنا، وغادي يتحلوا ويتسدوا عادي، غادي يتحلوا ويتسدوا عادي بحال ما هكا، بحال ما هادو ديال الكوزينة يتحلوا ويتسدوا عادي، يعني ما تكون حتى شي حاجة. يعني هو كان دار واحد البرة واقفة على هذا الشكل هذا ومفيكسيه، هذيك البرة مفيكسيه ما جاتنيش، يعني اصلا حتى فاش جيت نحل الباب ديال الماكينة هكذا، الباب ديال الماكينة ضرب فيها وما عنديش كي ندير نخرج يعني من الهيره البوطه لا السطل. ايوا صافي، واضطرينا انه يعاودنا هادشي نعاودوه، وهادشي علاش غادي يجلس كامل. راه قال له اليوم في العشية غادي يوجدوه ويجيبوه، وغادي يجلس باش يجي يركبوه غدا ان شاء الله ويهبط عندنا. اسراء يلا اجي فطروا باش نهبطوا باش نمشيو، راه خالك غادي يجي يدينا، خالك غيجي يدينا، اجي تفطري باش نمشيو. يلا على ما يطيب الطاجين. متابعين خليكم مع الفيديو ان شاء الله نكملوا لكم في العروبية ان شاء الله. ها حنا راه وصلنا للعروبيه، جينا كندوقوا هاد الحلوة. هاد الحلوة صايبتها امين مريم، هي اللي صايبت هاد الحلوة، صايبت ليها حقها حتى هي، قالت لك انا ندير داكشي اللي قديت عليه. وها نتوما شوفوا هادي راه وصلناها، ها نتوما هادشي راه بدا في الحطان ديالو. المهم يلا وصلت المتابعين راكم عارفين، يلا غنقادو حاجة بحاجة. دابا معاد هو اللي غيتقول. علاش؟ ما غير انت سميتيه معاد ولا؟ ايوا انا سميتو. ها حنا الهدية اللي جبنا ما عرفت. المهم نقول لكم السمية. دابا باباه تيقول لنا يحيى، وريحان كتقول لنا سيف الدين، والوليد تيقول لنا زياد، وباقين وانا تنقول لكم معاد. والمهم البيجامه النافسه وتقبل علينا. وهذا اش غنقول ليه؟ يحيى. غنقول ليه يحيى حيت باباه باغي يسميه يحيى. لا معاد، باباه باغي يسميه يحيى. معاد ناعس. نشدو شديه، ماشي مشكل ماشي مشكل. شدو ندرق له وجهو. ناعس ما شاء الله. معاد يوسف باغي يسميه معاد. خلي مريم تكا خلي. وهنايا كيف كتشوفوا يا المتتبعين، هنايا راه جيت لقيت صراحة امين مريم هي اللي دارت لينا الغدا اليوم، هي اللي دارت الرفيسه. جيت لقيت البلول يعني راه طاب تقريبا، هذاك الفروج بلدي كاسين كيحيدوا فيه، ردوه الكوكوط يطيب مزيان، بقى ليهم ما طابش مزيان ورجعوا الكوكوط طاب مزيان عاد باش يحطوا الغدا. المهم المتابعين هذا هو كيفاش داز نهارنا. نتوما شفتوا ردوه الكوكوط. شوفي انت ماما اشنو؟ شوفوا دابا انا دابا اسراء هبطات العروبية عند ريحان بغات تقول لكم وراحت انا يا ماما مونطيو الفيديو، مونطيو الفيديو. دابا انا واسراء كنمونطيو الفيديو وكنوريكم الرفيسه كيفاش كتمونطا. المهم هنايا راه كنحطوا الغدا ديالنا. ايوا هنايا كيف كتشوفوا المهم قدينا شوية التمر والبيض سلقناه. المهم غير جيت كنعاونهم غير في الحطان وصافي، راه ماشي شي حاجة كنعاونهم فيها. كنعاونهم في الحطانه المتتبعين. ها انتم شوفوا امي مريم تبارك الله عليها راه قاده بشغلها. هنايا راه كتحط في القصعه. اللمسات الاخيرة هي هذه المتابعين. ايوا نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو واستمتعتوا بالمشاهدة ديالو، ونتمنى منكم تزيدوا تدعمونا وبارطاجيو. لا اسراء ديروا like و partage، بارطاجيو مع احبابكم وصحابكم، زيدوا شجعونا باش تطلع القناة ديالنا، ونشاركوا معكم ان شاء الله اي حاجة غادي نديروها، لان دابا راه مهم ان شاء الله هذا الاسبوع غادي يدار في 7 ايام ان شاء الله، لان الاخ ديالي غادي يسالي ليه ال congé ديالو، غادي يدير الاسبوع باش يمشي ان شاء الله بحاله. ايوا وهذا اللي كاين يا المتتبعين. ها انتم شفتوا القصعه ديالنا ديال الفيصه. كانوا عندنا اليوم جوج جلسات ديال غير العائلة، جاو خوالي وخوالاتي والوالد ديال مريم وامها، المهم شي ناس وصافي. وهذا اللي كاين يا المتتبعين.